بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات تحواتين أحتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نهم بأرتي أستمهرو ناي صيام جميرنا زلنا نعينا نقصر زلنا صيام كبتعبيتي عندتاتنا إسلامنا تنحمشت عندتاتنا إسلامنا حنت كابعتن صيام مخانا ابتزحالفه جليسنا صيام تزعبي نجر ناب رب سبحانه وتعالى زقرارب عبي عباده يلناوين تنتينا نيرنا مالتيو لومي صيام نمني زملكت على من يجب نمني قديتو زخونو كتصوم انت دايلكا انت دا عقم ادم زبصح خوينو مس حنقولو زلون مودماني كلت زلون انت دا خوينو نزياتهم قديتهم صيام مالتيو أما الذي لا يستطيع الصيام لكبر أو مرض أو يمنع منه مانع شرعي كالحيض والنفاس فإن الوجوب مستقر لكنه لا يجوز للحائض والنفساء أن تصوم بأري صيام نخل زملكت كوينو انترف بجكا كابزي قديتازي زمحارون ويدمان صيام ويدمان خبلعو دفقدو من انتدايلكا اب عبيت دلو سب انتدا خوينو عدميو دفيو كيلت زيبلو انتدا خوينو كو ويدماني تخاتاتا لحمام انتدا الله خوينو مدهاني زوسدن مودمات عنا زيبلو انتدا خوينو ازوين يفقدو يو كفتر مالتيو كوموين اب عذر الشرع دلا قالنستيتي اب صقيات زلا حيد زلوا والنفاس كومودماني نيد مالت اب حرس صنيحا جينا دما زي صففلا زلو انت دا خوينا ازياتهم هو تقديتهم اب راسيوم كو انت حلوه انت خنجن كالي غزي كقديو يخول يوم مالتيوم الا عبي سب كوينو ويدماني حمامناتو نخحاوي تسفا زي بلو تخوينو ازي اب كالي درجة صنح الله رئينا اتعمل له مالتيو اذن كومو دماني ازي سيامزي نمانيو قديتا زخونو انت دايلكا للمسلم المؤمن مالتيو اسلامي نزخونه مالتيو لانه الاسلام شرط لصحة الصوم حدث صومو اب قدم ربي تقبالنت نخركب انت دا خوينو مسلم مؤمن كون الله مالتيو فلا يصح من كافر لفقد الشرط قد ما كنت كمالا زلو اسلمنا سلازخونه ازي ديما لانت دا خوينو صيامناتو تقبلنت يبلون مالتيو وهو الاسلام والايمان اسلام لا اله الا الله زبلا اب ايمان زلو سب انت دا خوينو صوم انت دا صيمو رب العالمين يقبلوا لا اله الا الله زي بل انت دا خوينو جن تقبلنت يبلون مالتيو حدا كابت قدم كنت كمالا زلو ناي صيام هو الاسلام وكذلك حنقولو سحيتو زلو ويدماني لبودت فانت دا خوينو ازوين قديتو ايكونن نخصهم مالتيو ولا يكلف به قلقلي اللو زي قدودو ابتي اوامر ناي شريعة ازازات ناي شريعة دمتي حدا كابعاتهم مرفوع القلم تدا خوينو ملائكة نخلو دزرح زخونه نخلو سب اب يمان اب صقامن كونم تسناي غبرتاتو زمزغبولو كي تغباراتو زمزغبو الله مالتيوم داي مزغبولو من انترايلكا مسحانغولو زيلو انتدا خوينو مالتيو سلازي قلعاون غنا عقم ادم داي بصحون قديتو ايكونن نخصو مالتيو انت خونه جن قدمي ابتي ناي قديتا مبصحو كلما مدالو مالتيو انت دا كلت الله خوينو بفلاي دتصاور انت دا خوينو نخصومو قلعت كنبارات عمي زلنا مالتي جينا اخم دلكم ناشتيكم زلكم دابلكا كابسيام كتكلكلهم يبلكا انت دا كلت اللهم خوينو كتصومو لهم بزح اجر دما نسخ تركب يخا مخنياتو عبي زخون عبادات لمامدوم سلازلخا مالتيو اذن صيام عقم ادم ندبصحه كومو دماني مسحملو حنقولو زلون موانع شرعيه زي بلو زخلكل نا شرعاوي نجر زي بلو كم قال نستيتي اب صقياتنا بنفاس دلان تزي كوينو كالوت نخصومو قديتهم مالتيو افطيروم اب غزي رمضان كصومو زي كالو قضاء زغبوم አለው ማለት ካሊ ጊዜ ነተን ማዓልታ ዘፍጠሩለን ከቀድየን ክትከአናለው ማለትዩ ከምቲ
دقلصنايو الحائد والنفساء أبصقيات زلان أبحرسي ناي قول عمس حارست جنا دما ديت أففلا زلو سبيتن ترأخوينهم زياتن يحرم عليهما الصيام نخصو ما زياتن حرامي مالتيو ولا يسيح منهما لو سامتا ولا انت تصوماون تقبالنتي يبلون بل حرامي نخصوهم مالتيو ابصقيات ترى الله خوينا كتبلعن كستين زلوا شرعي افقدوا الله مخنياتو كمتين سلات بطهارة خوينا ناتو ذا صيام زيادماني كابزي موانع كابزي نغرزي صفي مالت نصا زخونت يخصوهم زلوا مالتيو الحامل والمرضع كومو دماني ابطنسي زلا وي دماني نقلعه تطبو زلا انت دا خوينا إذا خشيت على نفسيهما فإنهما يفطران انت داني ابطنسي سلازلا صوم انت دا زغود اخوينو وي دماني تطبو قلعه انت دا خويناون تصوم زغود عند حر دا خوينو كتفطر يفقداي مالتيو وفي ذلك بزعبازوين اب حديث النبي صلى الله عليه وسلم إن الله جل وعلا ودع عن المسافر شطر الصلاة وودع عن الحامل والمرضع الصوم لهم رب العالمين نمسافر زخونه فرق صلاة محروئيو بمعنى تن 4 ركعة زنبرا كلتا ركعة راح يسجد كومو دماني مرضع زخونه تطبو زخونتن ابطنس زلان دمان نزياتن دماني نخفطر دمان تفقيد ونيو وأن الحامل والمرضع كالمسافر اب تنس زلان كومو دماني تطبو زخونت قال نستيتن دمالك كمزو مسافر كفطر زفقدو كومو نعتن يفقدنيو نايتن زفترن معلتات دما بكالي غزي تكن مالتيو ولهذا ربنا عز وجل اب قرآن الكريم تايلو فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر كبخاتكم اب حمام زلو يخون ام مغشا زلو يخون ازياتهم فعدة من ايام اخر اب كالي غزي يصومو الى رب العالمين فقاد يبو مالتيو غياشاي ام مغشا زلو يصقمن يشغرن كل نغرات تزرخبوز نبرن سلازي مالالون دخام سلازلون شرطناي تي مسافة انت دا زمالئ مغشا انت دا خوينو نخفطر يفقدو مالتيو تازنتن زفترن معلتن ما خالي غزي يتكن مالتيو مزيوم تحاويسم دماني الحامل والمرضع دماني زياتن وين خالي غزي يتكو مالتين من افطر لعذر شرعي من سفر انت دا حادثب بمغشا حاليو انت دا افطيرو او كبر وي دماني عبيت حالو خوينو كصوم زي كئل او مرض وي دماني حمام زلو انت دا خوينو وي ون ابطنس زلا قال ستيت انت دا خوينا ازياتهم كالي غزي امزتكو حمشته معلت دي افطيرو نيرو بمغشا تن حمشته معلت خالي غزي تكن كند تندفترن سومون دين ولا وين ورح خون خل ورح انت دا جيشو نيرو خوينو اب كالي اوان دحر رمضان تن معلتات 20 ساعات انت دا وعلى رمضان 20 ساعات معلتي يقدي 3 انت دا خوينا نيرا رمضان دماني 3 معلتي يقدي مالتيو وكذلك المريض الذي لا يرجى برؤه عليه ان يقضي اذا قدر انت دا زحمم سب الذي يرجى برؤه تسفازلو انت دا خوينو نخحوي افتيرو ابكالي غزي يتكن مالتيو انت دا تسفا زي بلو خوينو حكايم دكاتري لمو از سبزي اب هيوتو ملو ازن مدحانيت دوستو الله كندزي ساعات سلازي كصوم يبلو انت دا ايلوم از سبزي كفطر يخيليو عذر شرع له نايتن دفترن دماني كل غزي فيديا يوص مالتيو نحده مسكين يبلع مالتي ناي معلتاوي ان 30 مساكين دماني ناي ورح رمضان يبلع مالتيو كميلو يبلع انت دايلكا حدا فرق خيلو زخون اطعام يقبر مالتيو وي دماني نحده فقير دخونه سؤون زخونه يبلعون يستيون مالتيو ني حنت معلتي نحده سب مالتيو نحده مسكين كابتي فلوت دخونه لمداوي دخونه مغبوم نايدك سبات زبلعو ابتعد زلخايو روز دبلعو تخونم روز تبلع مالتيو وي تزبلع مغبي نعو
ማለት مساكين دابلعك تتكؤ مالتي ويدماني فدية تكبر مالتي وقل مثل هذا في الحامل إذ تقضي والحائد والنفساء تقضيان كومو دماني انت دعا عبد انسي زلان كم تزبلنين وش عذر الشرع دلو انت دعا خوين دما نايتن دفترة معلتات دماني بتي ابكالي جزي دحر رمضان يقضي ومالتهم وقت القضاء متسع رب العالمين كابتي زفكو سلنان زقرهالنان حادثب انت دعا بعذر شرعي بمخنيات انت دعا افتيرو نزن زفترن معلتي ابكالي جزي يتكأن ابكالي جزي يتكأن كبهال كله رمضان مستودع بدحري زلو جزي نويح جزي سلازلو عامت ملو سلازلو ابز جزي زي ناقدن كتصومو علو رمضان كير كوبون كله مالتي رمضان كالاي رمضان كركبكا اي فقدنو جن ابز جزي زي نويح عدل سلازلكا ام مريزكا ابت زحل زلو ديو ابت حصير زخونلو معالتات ديري اخا كتصوم تخيلي خانه معالتات تتكئن مالتي اذن ازم شرعاو زخونه مخنيات زلوهم انت دا خوينهم اتن معالتات كفترو وي بمغشا يكون وي دماني بمخنيات عذر شرعي زفتر سب نزن معالتات زياتن قصيرو كندتن دفترن 9 معالت تفتيرو 10 معالت تفتيرو ابكالي غزي كتكئنالو مخنياتو ربنا عز وجل فعدة من أيام أخرى أبكالي جزي تكؤو إلو رحمة ربي صفحات سلازلو ربنا عز وجل نحد نجر كإزنا خلو قدن قبور وعيب لنا ننتهداني فاتقوا الله ما استطعتم بتاك إلتكم فتسموها سلن بهال رب العالمين كم زجروا زيدنا زجر حالنا زفكو سلنان ناب خير زعدم كمود ما ناب تقوى زمرح سيام سل ذهبنا ربنا عز وجل كان مسكونو يقبأنا مالتيو ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد